احنا رويرو نعرفوا تاع الديار، وفيهم كانوا فيهم واحد هكذا صغار. المركز نظم هذه الايام الفيلم الوثائقي، وكاين الكثير من الافلام الوثائقية اللي ما خرجتش، وكاين يبداو من 12 حتى 17 مارس هذا ان شاء الله. خيرنا ال thème هذا تاع الثورة باش يتناسق مع 19 مارس ان شاء الله.